السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناتي لتعلم اللغة الإسبانية. في البداية كنوجه الشكر ديالي لجميع الإخوان والأخوات اللي كيدعموا القناة ديالي واللي كيتابعوا الدروس على القناة، وكنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وانكم تكونوا استفدتوا من هذه الدروس. قبل ما نبدا الدرس الجديد عندي واحد الاهداء لامي سوبرينوس ناسي ملينا إسارة. كما شفتوا اليوم طريقة باش غادي نشرح الدرس مختلفة على الدروس السابقة. اليوم غادي نشرح بالدارجة، وإلا عجبتكم الطريقة يمكن تخليو ليها واحد التعليق في بلاصة الكومنتير، وإلا فما عجبتكمش نقدر نرجع نشرح بالفصحى. اليوم الدرس غادي يكون على طريقة باش نسولو على المكان ديال شي حاجة، يعني مثلا تلفات ليك تيليكوموند ولا مثلا بيسي ولا التليفون ديالك ما عرفتيش فين حطيتيه، كتسول فين كاين بالاسبانية تنقولوا دوندي ستا. وهذا هو الدرس ديال اليوم، كيفاش كنقولوا هذا كاين هنايا، هذه كاينه تحت، هذه كاينه فوق الى اخره. إذن على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. Indicar posición en relación con una persona, objeto o animal. غنشوفوا المثال الأول. هنا عندنا بيسي اورديناتور. فين كاين بيسي؟ تنقولوا بالدارجة فين كاين بيسي. بالإسبانية كنقولوا donde está el ordenador. donde está el ordenador؟ هاد التصويرة تاع هاد الصورة هادي فين كاين الأورديناتور؟ الأورديناتور está encima de la mesa. encima de la mesa كتعني فوق الطبلة. encima de فوق، كما كنشوفو في الصورة. el ordenador está encima de la mesa. واضح؟ إذن encima de كتعني فوق. ونقدر نستعملو عبارات أخرى، مثلا مكان ديال انسيما دي نقدر نقولو el ordenador está sobre la mesa، ولا el ordenador está en la mesa. واضح؟ عندنا نفس المعنى، انسيما دي sobre en. عفوا. نمرو للصورة التالية. عندنا المش قط، المش شابة المش. تفكر هذيك المسرحية اللي أغلبية ديال المغاربة كيعرفوها، مش شابة المش. فين كاين المش هنايا؟ كنسولو دوندي ستا إل غاتو. فين كاين المش؟ دوندي ستا إل غاتو؟ فهاد الصورة إل غاتو إستا ديباخو دي لا ميسا. إل غاتو إستا ديباخو دي لا ميسا، ونقدر نقولو el gato está bajo la mesa. كما كنشوفو الصورة el gato está debajo de la mesa و el gato está bajo la mesa. ياك debajo de هي العكس ديال encima de، el contrario. vale، es el contrario. debajo de es el contrario de encima de، هي العكس. هنا صورة ديال فتاة، ونعني هي فتاة صغيرة. هاد البنت هادي فين كاينة؟ ديما بعلاقة مع الكرسي. هنا كنهضر بعلاقة مع الكرسي. غتقول لي كاينة قدام الكرسي، ياك؟ هادي بالدارجة، ولكن بالإسبانية اش كنقولو؟ كنقولو la niña está delante de la silla. delante دي هي أمام، كما كنشوفو هنايا la niña está delante de la silla. delante دي هي أمام. دابا غنشوفو العكس ديال delante دي. هنا تقول لي بالدارجة مورا أو خلف. مورا بالدارجة خلف الكرسي، ولكن بالإسبانية قادر تقولها. فكر شوية، غادي نشوفو الطريقة. تنقولوا لا نينيا
استا ديتراس دي، يعني العكس ديال خلف ديتراس دي خلف، العكس ديالها هي ديلانتي دي امام، ياك واضح؟ ديلانتي دي ديتراس دي خلف كتعني ديتراس دي، ديتراس دي خلف، او امام ديلانتي دي. نشوفوا السمك في الاكواريوم. اش غادي نقولوا؟ فين كاين السمك؟ los peces, ¿dónde están los peces? Los peces están dentro de la pecera o dentro de la pecera o en la pecera. عندهم نفس المعنى، يعني داخل الاكواريوم. فين كاين الحوت؟ داخل الاكواريوم. Los peces están dentro de la pecera o están en la pecera. يمكن نقولوا dentro de، يمكن نقولوا en، ¿vale? Los peces están dentro de o en la pecera. هنا حوتة خرجت من الاكواريوم، مبقاش في الداخل، يعني هنا غادي نقولوا العكس ديال الداخل. العكس ديال الداخل شنو هو؟ العكس ديال الداخل هو fuera de. un pez está fuera de la pecera. العكس ديال الداخل خارج هي fuera de. fuera de هي خارج الاكواريوم، ياك؟ العكس ديال داخل خارج، وخارج هي fuera de. entonces el contrario de dentro de هي fuera de. هنا إلسا، غنتكلموا على الموقع ديال إلسا في العلاقة مع إدواردو. بالنسبة لإدواردو، فين كاينة إلسا بالنسبة لإدواردو؟ بالنسبة ¿dónde está Elsa؟ بالنسبة لإدواردو، Elsa está a la derecha de Eduardo. Elsa كاينة على اليمين ديال إدواردو. a la derecha هي على اليمين. مزيان، دابا نشوفو العكس ديال على اليمين. إلسا بالمقارنة ديالها مع أيتانا هي هادي. إلسا está a la izquierda de Aitana. إلسا está a la izquierda de Aitana. إلسا كاينة على اليسار ديال أيتانا، ياك؟ كما كنشوفو في الصورة هنايا. إلسا está a la derecha de Eduardo، كاينة على اليمين ديال إدواردو، وكاينة على اليسار ديال أيتانا. está a la izquierda، على اليمين a la derecha، على اليسار a la izquierda. مزيان. دابا نشوفو حالة أخرى اللي هي كارلوس بالنسبة لإلسا. فين كاين كارلوس بالنسبة لإلسا؟ ¿Dónde está Carlos? Carlos está sentado al lado de Elsa، بجانب بجانب. o Carlos está sentado junto a Elsa، نفس المعنى. Podemos decir Carlos está sentado al lado de Elsa o Carlos está sentado junto a Elsa. مزيان، نشوفو دابا حالة أخرى هي ديال إلسا بالنسبة لكارلوس y إدواردو. فين كاينة إلسا بالنسبة لكارلوس y إدواردو؟ ¿Dónde está Elsa؟ Elsa está entre Carlos y Eduardo. Elsa está entre Carlos y Eduardo. ونقدر نقولو Elsa está en medio، في الوسط. Elsa está en medio. أنا وصلنا لنهاية ديال الدرس، نتمنى أنه يعجبكم. اللي مازال ما تابوناش يقدر يتابونا باش يوصلو الجديد، إلا كان بإمكان تخلوا لي تعليق وجيم. وتحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.